اهلا غزالات ديالي، كنتمنى تكونوا بخير وتكونوا ملتزمين في الديور ديالكم. اليوم جيت نبارطاجي معكم لا روتين ماتينال ديالي، وهنا كنوريكم لو جيل نيتوايون اللي كنستعمل في هذه الفتره ديال لا مارك افين اللي كيصلح بشره دهنيه اتوندونس اكنيك كو جادور، وبيان سور السيروم الشهير اللي كنهضر عليه في كل فيديو ديال لا مارك دو اورديناري. هنا غنوريكم واحد السيروم هير سيروم ديال لا مارك جيفت اللي مزيون بزاف، غني بالفيتامين او وبالزيت ارغان وحتى بالزيت ديال الفيك دو بارباري، كيغذي وكيرطب الشعر، كيعطي اون بريونس ناتوريل، كيعالج لي بوينت فورشو، وبيان سور كيخلي اون تري بون اودور، وبيان سور حيت كنقيلو نعقمو يدي يرجعو مبهدلين وما جبرتش يحسن من هاد لو لي ديال نيفيا، وبيان سور شويه ديال بارفان هكذا باش نفيقو من النعاس. وغنبدا النهار ديالي بواحد لو سموتي اللي لذيذ بزاف و سورتو صحي. كنستعمل فيه واحد البنانه، واحد بربا اولا واحد ريموناتشا دي فريز، وجوج معالق صغارين ديال بذور الكتان. انا كنطحن لو جو ديالي دائما باللتشين، جو بريفير نطحن العصير ديالي باللتشين وماشي بالحليب. هنايا كنعمل بذور الكتان مع البنانه حتى كيطحنوا مزيان، عاد كنضيف لو ريست. فوائد ديال بذور الكتان صحيه وجماليه لا تعد ولا تحصى. معروف انه غني بالاحماض الاوميغا 3 الدهنيه، عنده خصائص مضاده للتجاعيد، كيرطب البشره كيساعد البشره في التحكم في الدهون الزائده اللي كيؤدي لعلاج حب الشباب. اما بالنسبه للشعر فهو كيعزز نمو الشعر، كيمنع التساقط، كيغذيه، كيحافظ على الصحه ديالو، وكيرطب الشعر وكيعطيه نعومه. دونك هاد لو جو فريمون صحي. اما فوائد ديال البربه معروفين انه غنيه بالعناصر الغذائيه، كتحمينا من فقر الدم وبزاف ديال الامراض الخطيره. دونك هاد لو جو هذا لذيذ وصحي في نفس الوقت. اي فوالا لي في، انا هوت من بعد ما شربت لو جو ديالي بدلت عليا، لبست الحوايج ديال الرياضه هكذا، نبدل شويه، ما بقاش غير في بيجاما. ايه هوت الجرده نجمع الدنيا شويه. كتعرفوا من بعد ما كطيح الشتا كتكون شي ليله ديال الشتا في الصباح كيفاش كتصبح الجرده. الجو صباح غزال بزاف، والجرده صبحت عامره بالربيع، فين ماشي شجيره هكذا كانت الورقه ديالها علين يطيحوا، الشتا دفعاتهم يطيحوا. صافي هاوت دابا باش نجمع الدنيا، هي هادي كلها هي الوقت شويه. اذا لاحظتوا البنات هنايا عندي صابونه وجافيل. اون فوا كنخرج مثلا نشري شي حاجه لا احتاجتها متاخره ولا هادي، ضروري ما كنرجع حتى كنعقم راسي، كنغسل يدي ووجهي، وبيان سور كنطلع ندوش ابخي، مي ضروري في الاول نعقم كل شيء. وحتى ملي كنجيب الخضره مثلا الفروطه كل شيء، حتى مثلا الحليب دانو كل شيء كنخويه هنايا، وكنغلق هادي، كنغلقها وكنعمر الماء مزيان، وكنخوي شويه ديال الجافيل، وكنعقم كل شيء، وكنعمل كل شيء في الشلالات. كيكونوا عندي الشلالات منزلين هنايا. هذا التريبي ديال الكاميرا باقي ما ركبتش الكاميرا. قلت لكم كنعقم كل شيء هنايا، وكيكونوا عندي الشلالات كنزلهم هنايا كل شيء كيقطر، وكنطلعهم من الدار باش هكذا كنتفادى اي خطر. والله يحفظنا يا ربي. وصافي البنات، من بعد ما نقيت الدنيا جمعت ديك الزبل اللي كان كامل. اليوم ما غاديش نسقي هكذا النباتات وداك الشيء، حيت طاحت الشتا في الليل بزاف، يعني ما عندي علاش نسقي اليوم. شكون فيكم بحالي كيشوف هكذا النبات وطبيعه وكيرتاح؟ انا فريمون كيعجبني نهود هنايا، كنلاهي وقتي شويه، كنضيع شويه د الوقت، حتى
حتى الا كانت شي محيبق هكذا فيه شي حاجه فيه الربيع هكذا ميات ولا هادي، كنقي كلشي كنحيد كلشي. عرفتوا البنات الوقت كيهوت قبيلاتي لدابا دازت ساعه في المكانه، فريمون الوقت كيطير. خصكم تعرفوا فين تضيعوا الوقت ديالكم وصافي. انا نسيت ما هبطش معايا المقص، خصني نقي شويه هاد المحيبقات هكذا. المهم انا في المونتاج طبعا غادي نقص لكم الوقت باش ما يجيش الفيديو طويل. كنقطع هذاك الربيع اللي ميت بحال هكذا كامل كنحيدو. شفتوا شحال هكذا نحيدو، حيت هذا هو اللي كيطيح. هذا ملي كطيح عليه الشتا هو اللي كتدفعو كيطيح وكيوسخ الارض. اللهم نحيدوه. هي هذيك كيعطي المنظر مزيون المحيبق. صافي دابا غنطلع لحالي. هذه 10 ديال الصباح باش نوجدو الفطور. بقاو معايا، الفطور اليوم مزيون بزاف. بوغ لو بتي داج اليوم غادي نحتاج دي توست هكذا مع فروماج، يكون فروماج اتارتيني. انا صراحه هكذا جبلي وفيلادلفيا هادو اللي كيكونوا بحال هكذا ما عنديش معاهم بزاف، ما كيعجبونيش في لي توست مدهونين. جو بريفير نعمل دي جونغ بحال هكذا تشيزي او لا لافاج كيري، كيعجبني حسن. هنايا عندي 6 ديال لي توست دهنتهم بهاد لو فروماج تشيزي، وغادي نضيف عليهم لي جامبون دو داند فومي. هنايا عندي 6 ديال لي جامبون، غادي ننزلهم هكذا فوق كل توست. وصافي من بعد ما نزلت لي جامبون دو دام ديالي غادي نحتاج 6 ديال لي توست اخرين، وغادي نقطعهم في الوسط بحال هكذا. غادي نعمل لهم واحد الخويه في الوسط بهذا الكبيس هذا. نتوما تقدروا تستعملوا ديك لو بتي مول اللي كيكون مدور تقطعوا به، سينا انا قطعت بالكبيس بحال هكذا. وغادي نرجع نكمل بنفس الطريقه. غادي نقطع لي توست اخرين. غتقولوا لي هذاك التقطيعه اللي قطعت ديك الخبز اللي غادي يشد شنو غتعملوا به؟ تقدروا تعملوا دي زومليت وتسيسوا فيهم وتقليوهم في الزيت، فريمون كيجيو لذاذين بزاف، كيجيو مزيونين. هنايا عملت اون اومليت. بما ان عندي 6 ديال لي توست احتاجت 3 ديال البيضات، زدت عليهم شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، وشويه ديال المعدنوس. معدنوس فريمون كيلذذ ديك لو كوبل معدنوس والبيض، كيعطي مزيان واحد، كيعطي فريمون واحد المذاق مزيون. صافي كيف كتشوفوا هنايا بديت كنعمر ديك الخويات اللي عندي بهذه الطريقه. كنعمرهم شويه بشويه حتى كنعمر كلشي، كنشوف ديك الخويات كاملين عندي عامرين. وغادي نجيب دابا واحد لو فرomage، يكون فرomage غابي، مهم يكون كيدوب، يا موتزاريلا اي فرomage كان، مهم يكون كيدوب. غنعملو في جنابات بحال هكذا، ولكن قبل ما عملتو كيف شفتوا حاولت نلصق نجمع بين لي توست، وعملت هاد لو فرomage بحال هكذا باش يكون لو بلا ديالي واجد. وندخلو الفران لمده 5 دقائق. فريمون هذا الفطور هذا لذيذ وسريع، كيدير لكم 5 دقائق ديال الطياب، وفي التحضير فريمون سهل مهل دغيا غادي توجدوه كيف كتشوفوا. اي فوالا بعد ما دازت 5 مينوت ديال الفران كيف كتشوفوا لي توست ديالي مقرمشين. ديك الفرomage اللي دهنته في الاول كيرطب لي توست من داخل. لومليت كطيب وكتنفخ بحال هكذا. فرomage كيدوب وكيطلق راسو فوق التوست وكتجي مقرمشه. ديك المذاق ديال جامبون دو داند كيعطي واحد مزيونه بزاف. البنات اللي ما كتعجبهمش لا داند ولا جامبون دو داند يقدروا يبدلوا بلي كويسون او لا بمرتديلا كاشير، مي فريمون ثقوا بيا كتجي لذيذه يامي يامي وكتجي مقرمشه. ديك التقرميشه مزيونه بزاف. صافي بحال كتشوفوا انا كنقطعهم دابا كنقسمهم باش كل واحد كيهز ديالو. كاين اللي كيبغي يشرب مع اتاي ولا مع القهوه، كل واحد والاختيار ديالو. وصافي هذا هو الفطور ديالي. ابري غادي نوريكم سالاد دو فروي اللي كنعرفوها كاملين. عملت فيها دي فريز، كيوي، دي بانان و دي بوم.
وخويت عليها 2 كيسان ديال التين. سلطه عاديه مزيونه بزاف للفطور، صحيه. غير هو بغيت نقول لكم ما تعملوش فيها سكر اجوتي، انه فيها غير واحد الساشي ديال سكر ارون فاني، كيعطيكم واحد المذاق مزيون. وقدمتهم بهذه الطريقه هذه. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي وتضغطوا على زر الاشتراك. باي باي.